10 من ديسمبر عام 2021، وبأوامر عليا وصلت لكل المساجد في السعودية، أعلن بصوت واحد ولهجة واضحة: ابتعدوا عن جماعة التبليغ والدعوة، فإنها بوابة من بوابات الإرهاب. تحذير سيتبعه ملاحقة أمنية لكل من ينتمي للجماعة، ثم قبضة حديدية ضد كل من يخالف التعليمات. لا أحزاب دينية في المملكة ولا جماعات متفرقة. يمنع الانضمام للجماعة وسيتم القضاء عليها قريبا. فما هي قصة جماعة التبليغ والدعوة؟ ولماذا تحذر منها السعودية؟ ومن يقف وراءهم؟ يطلقون على أنفسهم لقب الأحباب. انطلقوا من شرق آسيا ثم جابوا المدن والقرى بحثا عن أتباع لهم. يتبعون طرقا صوفية وتصل أعدادهم للملايين. أسست الجماعة في عشرينيات القرن الماضي على يد الهندي محمد الياس الكندهلوي، والذي بقي أميرا لها حتى وفاته عام 1944. انطلقت الجماعة في البداية من الهند، حيث جمع إلياس عددا من الأتباع حوله، والذين سارعوا لنشر فكرهم في القرى الهندية المسلمة، وخصوصا تلك الواقعة على حدود باكستان، لتدخل الجماعة بذلك إلى باكستان سريعا، وهناك وجدت لها حاضنة شعبية كبيرة، حيث لعبت الجماعة على العواطف والروحانيات، وبات عدد أتباعها يتسع يوما بعد يوم لتدخل دولا جديدة في ذات المنطقة، كان على رأسها بنغلاديش التي لم تختلف كثيرا عن باكستان، وكسبت فيها الجماعة المزيد من الأتباع. اتساع سريع وكبير دفع الجماعة للدخول للدول العربية، ثم دخلت لمختلف دول العالم معلنين عن أنفسهم كجماعة إسلامية، وأطلقوا لقب أمة الدعوة والتبليغ على أنفسهم. وكما هو الاسم تماما، قالت الجماعة أن هدفها هو تبليغ الإسلام والدعوة إليها، لكنها في الواقع كانت تدعو لطرقها الخاصة، فقد دخلت الدول الإسلامية بشكل رئيسي ولم يكن لها أي أثر في الدول الغربية، وباتت دعوتها تطال المسلمين بشكل خاص. ووفق ما يعلنون عبر حساباتهم على مواقع التواصل الاجتماعي، تعمل بعض المجموعات من الجماعة على الوصول لمناطق نائية من إفريقيا وآسيا، وذلك بهدف نشر الإسلام والدعوة للتوحيد. وتظهر بعض الفيديوهات دخول قرى كاملة بدين الإسلام حسب قولهم، فيما يسمونهم قرى المهتدين. وفي ردهم على وجودهم الأكبر في البلاد المسلمة، يقول أحد رموز الجماعة في السعودية إنها لوعظ المتساهلين، ونقل الناس من الغفلة إلى البيئة الإيمانية، والخروج معهم لنشر الدعوة. والخروج عندهم هو السفر لنشر الدعوة في رحلة تتسم بالتزهد. وتحدد مدة الخروج للمتطوعين ب3 أيام في الشهر، و40 يوما في السنة، و4 أشهر في العمر على الأقل، حسب الحالة الإيمانية للمنتسب وقدرته. ومثلما تحدد الحالة الإيمانية مدة الخروج، فهي تحدد مكانة الشخص في الجماعة، وتعتمد الحالة على عدة نقاط يجب أن يظهرها المنتسب للجماعة، مثل الالتزام بتعاليم الجماعة والتقرب إلى الله روحانيا. ورغم انتشارهم الكبير، يوصف الأحباب كما يسمون أنفسهم بأنهم الأكثر تجنبا لما يثير الخلاف والعداء، ويبتعدون بشكل كبير عن الخوض في السياسة وخصوصا الأمور الجدلية. ومع ذلك اتضح في السنوات الأخيرة أن الجماعة غيرت من مسارها بشكل كبير لتدخل في عالم السياسة ومؤسسات الدولة، خصوصا في بعض الدول العربية، وذلك مع ارتفاع أعداد أتباعها واستمرار عمليات الدعوة في القرى البعيدة عن مراكز المدن. ولذلك كانت السعودية أول من يحارب الجماعة علنا، حيث تقول وزارة الشؤون الإسلامية في المملكة أن جماعة التبليغ والدعوة تتبع التصوف، والذي تصفه بالابتعاد عن الثابت في الدين والانحياز عن الطريق المستقيم.
فالتصوف يعتمد بشكل رئيسي على التأمل والعزلة بالنفس لمعرفة الطريق إلى الله، كما أن له بعداً فلسفياً معرفي وصبغة من الروحانية، حيث يكون فيها التواصل مع المعبود روحياً، باعتبار أن الطرق الصوفية كثيرة ومنتشرة بقوة، فهي لا تقتصر على المسلمين، بل توجد في مختلف الديانات، لكن بتسميات مختلفة دائماً. وتعتبر المملكة العربية السعودية التصوف مخالفاً لشرع الله، إذ سبق للعلامة السعودي عبد العزيز بن باز أن قال عنها أنهم ابتلوا بطرق أحدثها لعم مشايخهم، وأنها تخالف شرع الله، وأنهم قد غلبت عليهم البدعة. وبعد الدعوة الأخيرة والجدل الكبير، قال مفتي المملكة عبد العزيز آل الشيخ أن الجماعة تتصف بقلة العلم وضعف الفقه بدين الله، وأن سلوكهم سلوك تصوفي ليس له صلة بالعلم النافع والعمل الصالح، كما أوضح أن الجماعة تتمسك فقط بكتابين، هم كتاب رياض الصالحين وحياة الصحابة، والذي قال أن فيها ما يقبل وفيها ما يرد، حتى ختم حديثه بقوله أن مرجعيتهم تكاد تكون وثنية. إعلان وزارة الشؤون الإسلامية في المملكة والتصريحات المتواترة عن الجماعة والتحذير منها لم تتوقف عند هذا الحد، حيث أكدت الوزارة أنها ستبدأ بالملاحقة الأمنية لكل المنتسبين للجماعة والذين تقدر أعدادهم بالمملكة بالآلاف، كما أن لديهم العديد من المشايخ والمساجد الخاصة بهم والتي يمارسون فيها الاعتكاف وطقوسهم الصوفية. وتأكيد الوزارة جاء كتحذير أخير لكل المنتسبين بأن العمل لن يتوقف عند هذا الحد، وأن السلطات مصرة على إيقاف أي نشاط لهم. وجماعة التبليغ والدعوة ليست الجماعة الأولى التي تخصص المساجد والجوامع في السعودية خطباً لها وتحظر اتباعها، ففي نهاية شهر أكتوبر من العام 2021 صدر توجيه للخطباء بالتحذير مما يعرف بتنظيم السرورية، الذي أسسه محمد سرور زين العابدين في سوريا وانتشر منها إلى بعض دول العالم، والذي وصفته وزارة الشؤون الإسلامية حينها بالتنظيم الإرهابي. وفي نوفمبر من العام 2020 دعا وزير الشؤون الإسلامية والدعوة والإرشاد السعودي عبد اللطيف آل الشيخ إلى تخصيص خطبة الجمعة في المملكة لقراءة بيان صدر قبلها بأيام عن هيئة كبار العلماء السعودية صنف جماعة الإخوان المسلمين منظمة إرهابية، حيث اعتبرت المملكة حينها الجماعة أنها تتبع أهدافها الحزبية المخالفة لتعاليم الدين، ما يوجب عليها التحذير منها وحظرها في البلاد، وهو ذات الأمر الذي طبق على جماعة التبليغ والدعوة. فهل تنجح المملكة من جديد باستئصال جماعة التبليغ، أم أنها أكثر انتشاراً وقوة من غيرها؟